قارحه هي الكل. في ال défense اقوى حاجة عملناها هي ال défense، باش نجمنا نمشيو contre-attaque، باش نجمنا وقفناهم في الاخر، باش رجعنا في ال score من بعد. كهو الولاد كل يعطيهم الصحة، خدمنا على رواحنا. ناس ضحات تسكن بعيد، تجي وترينيو 9 متاع الليل، نروحوا مخر، الحمد لله ربي victoire ما جاتش بالساهل، وكهو ان شاء الله ربي وفقنا. راك شفتوا القروان اقوى équipe تسمى سنة في ال cadets، الحمد لله ربي وفقنا باش ربحنا، وان شاء الله الجاي خير وكهو. الحقيقة نتاع ربي كنت مغروب من نعيم قعدت مركز معاه في ال détails الكل نتاعو، تعلمت برشا من ال seniors. الحقيقة نتاع ربي امور discipline، برشا حاجات عطتني اكثر خبره باش نعاون اصحابي باللي نجموا. نطمح باش نلعب في ال seniors، هذيك هو معناتها ال but الاخراني، كل شيء في les jeunes يتعدى. ال but الاخراني هو انك تلعب senior، surtout في équipe باهيه، ما نعرفش تلعب على des titres، ان شاء الله تعدي carrière باهي في senior، هذاك هو ال but نتاع كل joueur. Encore une fois bravo، يعطيكم الصحة، برشا rigueur، برشا قليب، يعطيكم الصحة. Mais ما نقفوش هنا، مازال عندنا قدام، مازال عندنا ماتش تاع championnat تاع qualification قلت ربي، مازال عندنا برشا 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 خدمة. واضح الأولاد؟